الحكايه هذه يقول لك صافي كل ديتاي كله فهمت معناتها شكون دخل شكون خرج الكونكورتمون تاع منين من البلاصه جاي هكاك انت تولي تصلح فونكسيون عندك سيت صغير باغ اكزومبل انت عندك ما عرفتش السيرفيس نتاعك قبل الظهر هو مش ظاهر دونك تولي تخرجوا باغ اكزومبل المره الاولى خرجتوا على اليمين ما عرفتش ديما ما مشيش عرفت ما فهمتش برشا كي خرجتوا على اليسار سي بون تبدا تحسن فهمت هكاك معناتها هاي معناتها اللي عنده سيكور بري سهلة برشا عرفت تنجم حد كي تشوف بيجيت ولا جوست معناتها ديسكريبسيون فهمت بالنسبة لي تنصحنا بالورد بريس ولا très fort, monsieur Anis, c'est ça. On fait appel, Rayo, ça va être un résumé. Vous êtes joué à tous les résumés.
خاصة الصباح. Donc, en fait, je vais prendre la question de la scolaire pour un référenceur. Le SEO, qu'est-ce qu'il doit savoir pour faire partie de la révolution SXO? Qu'est-ce qu'il doit savoir, qu'est-ce qu'il doit faire, surtout? Donc,
يعمل هما يعمل ابي كاسين يعمل ان فورمولير تايب فورم كل بو كومبليتوم شونجي بعد دي ان كليك سوا اتافو تافو تايب فورم ولا تايب فورم تايب فورم سي ان جينيراتور دو فورمولير سي فورمولير